أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سبحان الله، الله أكبر، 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 سبحان الله. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. سبحان الله، سبحان الله. عمر درازة بك يا كن، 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 عمر درازة بك يا كن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الآخرة خير لك الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب سبحان الله سبحان الله عمر دراز पे क्या कहने सुभान अल्लाह बहुत खूब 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 فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك
شانئك هو الأبتر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله